ولاية سطيف. عندنا في الجزائر ولاية اللي هي ولايتي واسمها ولاية سطيف. علاش سموها سطيف ومنين جا هذا الاسم؟ حاب تعرف؟ تبع. صح، على بالكم بلي ولاية سطيف واسمها Sitifis Sitifis، وكلمة Sitifis هي كلمة رومانية معناها التربة الخصبة السوداء، و Sitifis جاية من الكلمة الأمازيغية ازديف، وازديف معناها الحجر الكبير. وكاين quartier في سطيف اسمه quartier طنجة واللي دير طنوج، اللي سموه quartier طنجة بعد اندلاع الثورة وخلال الاستعمار الفرنسي هنايا في الجزائر. كانوا أهل المنطقة يحبوا يسمعوا أخبار الثورة والثوار، كانوا يروحوا لمنطقة سوق العصر هنايا في سطيف، وين كان ثم كاين ديار ويسموا إذاعة طنجة. إذاعة طنجة كانت تبث أخبار الثورة والثوار، ومن ثم ولاو الناس تاع أهل المنطقة كل عشوة يروحوا يقولوا هاي نروحوا نسموا طنجة، هاي نروحوا لطنجة، وهما قصدهم يروحوا يسموا الإذاعة تاع طنجة، لذلك يقول لك هاي نروحوا لطنجة. عندنا واحد الاسماوات تاع كارطيات هكذا شوية bizarre، كيما quartier bizarre، quartier الراسيدور ولا حي الراسيدور، تنقولوا له الراسيدور بصح هو في الصح وشني ال ruisseau d'or، نهر الذهب ومواد الذهب. كيما كاين حي ولا quartier بيلير، تاك تقول بيلير ما تفهمهاش، بصح هي المعنى تاعها bel air، الهواء الجميل. هذا هو اصل التسمية تاع ولاية سطيف. كتبوا لنا في les commentaires جماعة سطيف، est-ce que رانا صحاح ولا رانا غالطين، وقولوا لنا واش من ولاية حابين نحكيو عليها في الفيديو الجاي. سلام.